بسم الله الرحمن الرحيم. يونت 2 مومنتم. المومنتم المفروض equal H equal mv. ال v فيكتور فالمومنتم فيكتور في دلتا اتش. دلتا اتش المفروض ال v فاينل او v داش ماينس v initial اللي هي v. القانون ده ليه تو كيسز. الكيس الاولانيه لو البادي مغيرش من اتجاه حركته ال v داش ماينس v لو ماشي in same direction. لو عكس من اتجاه حركته هتبقى ال في داش بلس ال في الاوبوزيت دايركشن. كمان الدلتا اتش ايكوال انتجريت الام في الاي دي تي. الام لو كونستانت تطلع بره الانتجريت وتبقى الام انتجريت الاي من تي 1 لتي 2، واقدر اقول ان هي انتجريت من تي 1 لتي 2 الاف دي تي. فحاجه اسمها ريلاتيف مومنتم اتش اي بي. الماس بتاع البادي الاولاني في فيلوسيتي في اي بي. ده لما يقول لي relative momentum of A momentum of A relative to B. الماس بتاع الاولاني اللي هو ال A و VAB. VAB دي كنا بناخدها في اولى ثانوي عباره عن VA minus VB برضه كفيكتور لها تو كيسز equal VA minus VB لو ماشيين in same direction، ولو ماشيين in opposite direction هتبقى VA plus VB in opposite direction. دي القواعد بتاع المومنتم المفروض اللي احنا بنتعامل معاها. احنا بنتعامل مع المومنتم اكيد بنحتاج قوانين نيوتن اوف موشن. قوانين نيوتن اوف موشن اللي هي V equal V نود plus ال A في T. ال V square equal V نود square plus 2 AS. ال S equal V نود T plus half AT square. وعندي قاعدة كمان الديستانس خلال أي لحظة زمنية اس تي equal v نوت بلس ال a في t ماينس هاف. ده بيجيب لي الديستانس خلال ثانية معينة. قانون من القوانين المهمة لازم نبقى فاكرينها برضه في الحاجات بتاعتنا. نبتدي الأسئلة بتاعتنا. 91. المومنتم اوف a bullet whose mass in mass equal 100 جرام والفيلوسيتي equal 240 متر بير سكند. لو حولنا الجرام لكيلو جرام هتبقى 0.1. إذا ال H equal M في ال V equal 0.1 في 240 equal 24 كيلو جرام في متر سكند. 92. Momentum of a car whose mass equal to 10 to 10 power 3 kilogram moving with straight line with velocity 54 كيلومتر بير اور. يبقى هضرب في 5 على 18 تطلع equal 50. H equal M في V يعني 2000 في 15 مع 30,000 كيلو جرام في متر بير سكند. وكده الإجابة نمبر سي. سؤال نمبر 93. body of mass 500 جرام let to fall. الماس 500 جرام اللي هي 0.5 كيلو جرام. كلمة fall يعني ال V initial equal 0. الأكسلريشن بتبقى 9.8. fall from height اللي هي ال S equal 4.9 متر on the ground. هيوصل للجراوند بسرعة V سكوير equal V نود سكوير بلس 2 AS. ال V نود بزيرو تبقى 2 في ال A 9.8 في ال S 4.9 وبعد كده ناخد سكوير روت فتطلع ال V equal 9.8. معايا ال V ومعايا ال M يبقى ال H equal ال M في ال V 0.5 في 9.8 تطلع equal 4.9 كيلو جرام في المتر سكند. تطلع الإجابة نمبر B. سؤال 94. rocket of mass 410
including a foul is launched with velocity 200 meter per second. يبقى أنا عندي الماس equal 4000 kilogram والvelocity equal 200 meter per second. And it's throw a foul at a constant rate of magnitude 100 kilogram per second. بتحذف 100 كيلوغرام في ال 1 second. طب after 10 second الماس اللي هيخرج منها عبارة عن 1000 كيلوغرام يعني 1 طن. إذا هيتبقى من الماس دوت، الماس كان 4000 هيتحذف منه 1000، إذا الماس التانية هتبقى إيكوال 3000 كيلو جرام. عايز يعرف ال V هتطلع بكام لو المومنتم is constant. M1 في V1 equal M2 في V2. M1 اللي هو 4000 في V1 اللي هو 200. V1 كانت 200 بس. ماس 2 اللي هي 3000 في V2. 3 زيروهات مع 3 زيروهات تبقى ال V2 equal 800 على 3. 800 على 3 عشان دي كانت متر بير سكند فدي هتطلع متر بير سكند. لو هو عايزها كيلومتر بير اور يبقى هضرب في 18 على 5 وهطلع الإجابة هتطلع 960. السؤال نمبر 95. أمثل أوف ماس. مثل هنسميها إيه؟ الماس بتاعتها 1 كيلو جرام. الفيلوسيتي بتاعتها 720 كيلومتر بير اور فهضرب في 5 على 18 هتطلع 200. ماشي towards a tank، في تانك ماشي ناحيته، التانك هنسميه بي. الماس بتاعته 50 طن يعني 50 في 10 بار 3 كيلو جرام. بيتحرك ب 20 متر بير سكند. أول حاجة مومنتم اوف ميسل اللي هي ال A with respect to tank اللي هو ال B. يعني هو عايز HAB. HAB بتبقى الماس بتاع ال A في velocity VAB. الماس بتاع ال A ب1، velocity VAB اللي هي VA minus VB عشان هما في عكس الاتجاه تبقى بلس هتطلع 220. إذا الإجابة الأولى 220. في السؤال نمبر 2 عايز المومنتم اوف تانك. مومنتم اوف تانك اللي بي with respect to مثل اللي هي ال A. يعني هو عايز يجيب HBA. فأنا هاخد الماس بتاع البي في VBA. الماس بتاع البي اللي هي 50,000 في VAB اللي هي VA بلس VB اللي هي برضه ايكوال 220. يبقى 50,000 في 220 وأطلع الإجابة اللي هي هتطلع نمبر دي 1.1 في 10 باور 7 كيلو جرام. سؤال نمبر 96. Rocket of mass 1310 throw out a foul at a constant rate 150 kilogram per second. 150 kilogram per second يعني كل 1 ثانية. عايز after 40 second يبقى throw out يبقى دي 4 تطلع ادي 600 6000 كيلو جرام. طب هو اساسا كله كان 13000. الماس كان 13 طن يعني 13000 هنشيل منهم 6000 يفضل معايا 7000 كيلو جرام او 7 طن. اذا الماس بتاعتها هتكون 7 طن. body of constant mass number 97. constant mass with acceleration A. عايز المومنتم. ال H المفروض equal M في ال V. ال H equal الماس كونستانت وال V المفروض هتكون equal V نود بلس ال A في ال T. بيتحرك with acceleration إذا ال V هنا بيحصل لها increase. يبقى الماس كونستانت وال V بيحصل لها increase يبقى المومنتم بيحصل لها كمان increase. السؤال نمبر 98. في غلطة في الإجابة اللي موجودة عندكم. water vapor condense on a surface of water drop while they are falling at rate 2 milligram per second. dm by dt 2 milligram يعني في 10 باور نيجاتيف 3 جرام.
الماس اساسا كانت ايكوال 0.2 بس بتزيد بريت دي ام بار دي تي في كل ثانية، بالتالي 0.2 بلس 2 في 10 باور نيجاتيف 3. هو عايز يحسبها بعد 1.25 minute اللي هي 75 سكند. لو حسبنا العلاقة دي هتطلع قيمة الماس ايكوال 0.65 جرام، وبالتالي الإجابة هتبقى نمبر دي مش ايه زي ما مكتوب قدام. السؤال نمبر 99. body of mass 2 kilogram mass equal 2 kilogram ومديني الاكس equal تي باور 3 بلس 1 في اتجاه الاي وتي سكوير ماينس تي في اتجاه الجي. طبعا الاكس اقدر اجيب منها الفي دي اكس على دي تي هتطلع 3 تي باور 2 وهتطلع 2 تي ماينس 1. ده الفي. هو عايز المومنتم افتر 2 سكند، المومنتم الام في الفي يعني 2 في 3 تي سكوير تي ماينس 1 افتر 2 سكند لما التايم ايكوال 2 هتبقى 2 دي هتطلع ب 12 ودي هتطلع ب 3 فهتطلع 24. الإجابة نمبر سي. السؤال رقم 100. when a person got a shot, the person projected backward a distance from his or her position because of. لما بتيجي تضرب شوط بومبية البادي بيحصل ارتداد لورا الجسم. ده نتيجة ايه؟ ده نتيجة ان البيرسون بيكتسب مومنتم من الطلقة اللي طالعة، من البوليت اللي طالع. إذا الإجابة نمبر سي إن البيرسون getting momentum from the bullet. السؤال رقم 101. body move such that its momentum is constant. momentum equal mv وبالتالي constant. إذا العلاقة ما بين الm والv علاقة inversely. الm vary مع 1 على v علاقة inversely. then the mass inversely proportional with the speed وبالتالي العلاقة هتبقى نمبر c.